تعال ورا بعض ونضحكوا. انت شايف الي ساعه هتمشط فيها وما تخلصش شعرها. يلا احنا كل عيد نجي نحلق في الصالون لانه ببلاش، كل الاجانب يجي بيحلقوا فيه. انا اسمي نغام، جيت اليوم عند امشاد عشان احلق شعري قبل العيد. انا غيث، ساكنين بالمخيم، عم نجي نحلق كل عيد عند نزار. نعم انتم بخير.